رولا تحدي جديد. Yes. بدي منك ترسمي لي هاي الرسمة، نقطة ودائره مفرغة، بس دون ما تشيلي القلم عن الورقة ابدا. ترسميها سحبه وحده، القلم ما بصير ينشال عن الورقة. تفضل. ايه سهلة. مستحيل سهلة، اصعب تحدي على فكرة. هلا شوف، اول شيء هاي النقطة. Okay. بعدها لا بدون ما ارفع ايدي عن الورقة. مستحيل. هات بطاقة البنك. لا لا ماما وعدتني اليوم.